لك عدت من سراب فيه تهت وعلى وجهي شظايا ندم فيه انتهيت. ذهب رجل إلى سفيان الثوري فقال يا سفيان لقد ابتليت بمرض في قلبي فصب لي دواء. فقال له سفيان عليك بعروق الإخلاص وورق الصبر وعصير التواضع، ضع هذا كله في إناء التقوى وصب عليه ماء الخشية وأوقد عليه نار الحزن أي على المعصية وصفيه بمصفاة المراقبة وتناوله بكف الصبر واشربه من كأس الاستغفار وتمضمض بالورع وابتعد عن الحرص والطمع تشفى من مرضك بإذن الله. كنت ألقي محاضرة في مكة وقبل أن أتكلم قال يا شيخ محمد أستحلفك بالله ما تتكلم ولا كلمة إلا ما تسمعني الأول. قلت تفضل تعال تفضل تفضل أيها الوالد اجلس. جلس إلى جواري رجل عادي تاجر فتح الله عليه ووسع الله عليه، لكنه كان مصابا بالشلل الكلي. يقول ذهبت إلى لندن ولم يقدر الله لي الشفاء، إلى فرنسا ولم يقدر الله لي الشفاء، إلى أمريكا ولم يقدر الله لي الشفاء. يقول وأنا أجلس في يوم من الأيام أمام التلفاز رأيت ينقلون الصلاة من بيت الله الحرام فبكيت، ثم قلت لأولادي يا أولاد أنا عاوز أروح للملك به. قالوا ملك مين يا أبا؟ تروح لملك مين؟ قال أريد أن أذهب إلى ملك الملوك، أريد أن أذهب إلى العمرة. العمرة دي وانت قادر تتحرك؟ قال استأجروا لي طيارة خاصة بمالي. المهم حملوه وذهبوا بي إلى بيت الله الحرام. قل لي والله يا ابني أدخلوني على الكرسي رجل مشلول، وقلت لهم قربوني من الكعبة فأنزلوه إلى صحن الطواف. قال لي والله يا ابني ما دعيت ربنا إلا بكلمات قعدت ساعة كاملة أدعو الله بها ما عنديش غيرها، قعدت أقول والله ما أنا طالع من بيتك إلا على رجلي أو على المقابر. يقول وعدت أصرخ والله ما أنا طالع من بيتك إلا على رجلي أو على المقابر وأصرخ وأصرخ ساعة كاملة. يقول تعبت ما بصبعت ركنت كده على الكرسي ونمت. قلت فرأيت في هذه الإغفاءة هاتفا ينادي علي ويقول لي قوم امشي قوم امشي. وللتالتة قوم امشي استيقظ قوم قوم امشي مشيت. وبعد خطوات تذكرت أنني مشلول فصرخت وقلت يا ملك والله ما خيبت من لجأ إليك بك أستجير ومن يجيب سواك، فأجر ضعيفا يحتمي بحماك، إني ضعيف أستعين على قوي، ذنبي ومعصيتي ببعض قواك، أذنبت يا ربي وقادتني ذنوب ما لها من غافر إلاك، دنياي غرتني وعفوك شدني ما حيلتي في هذه أو ذاك، لو أن قلبي شك لم يكن مؤمنا بكريم عفوك ما غوى وعصاك، رباه ها أنا ذا خلص من الهوى واستقبل القلب الخلي هداك، رباه قلب تائب ناجاك، أترده وترد صادق توبتي حاشاك ترفض تائبا حاشاك، فليرضى عني الناس أو فليسخطوا أنا لم أعد أسعى لغير رضاك. إني لك عدت من سراب فيه سرد وعلى